مرحبا بكم يا جماعة في قناتنا أخبار فريشكا. تجيب لكم توا فيديو عمل ضجة كبيرة وكبير برشا على مواقع التواصل الاجتماعي متاع الهادي الزعيم وسمير الوافي قاعدين في الاستوديو متاع موزايك. الهادي الزعيم محل live متاع تيك توك وقاعد كبس كبس الحاجة اللي سمير الوافي في الحصة متاعو بقى يلوم فيهم جماعة التيك توك، وش بيكم تكبسوا هذا وهذا يذل. في ال live هذيك دخلت نورس البريكي ورميت على الهادي الزعيم اسد اللي هي تقريبا قيمته مليون. حسيم الهادي الزعيم ولا ينقز فك الحصة ودخل في حاله هستيريه، وسمير الوافي قالوا انا هو السبب باش انت خذيته وخذيت الاسد هذاك. حسيلو فرحانين على الاخر. باش نخليكم توا مع الفيديو هذا تفرجوا في الحالة الهستيريه نتاع الهادي الزعيم كي خذا الاسد. شوفوا سمير الوافي تحسوا حاسدوا فيه الاسد هذا كي دخلت نورس البريكي وبقصت الهادي الزعيم. خليكم مع الفيديو. كبسوا كبسوا كبسوا، بعثوا له اسود، اسد، والله بعثوا له اسد. والله بعثوا له. لك انت ال live بتاعي بعثوا له اسد في جرد.